سمعتكش. السلام عليكم. خليكم، الله لا خليكم راه. السلام عليكم. الله يا بسم الله. هادشي الله يقدكم اصاحبي. تضرب الشعب، قال يلا قدنا تا هو الدار قريب نجيبوا لك اللي قول لي بلادنا ما يموت حتى واحد بالجوع. شي واحد مقرقب ما كيعرف بينه وبين الله، ما كيتصلي ما والو، فيه الحنان. انا راه الشيفور ديال ذاك الرموك راهو انا كنكون غادي في الطريق، قلت لك بذكر قبيلة، قلت لك واحد امك قبلينا بحال هكا ملقيه، قلت لي مالك بغيت تموت؟ قال لي لا بغيتك تفطر. سبحان الله. مازال تفطر. حنا مع بعضياتنا بحال هكا، راه جعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا. ما اكرمكم عند الله اتقاكم.